السلام عليكم مشاهدينا الاوفياء، اهلا وسهلا بكم. كما كتشاهدوا هذه اللوحة الفنية، هذه الخصه الرائعة بصراحة ديال الصناعة التقليدية المغربية، الزليج البلدي. حبيت نشارك معكم، شفتها وعجبتني بصراحة، ما بغيتش نشوفها بوحدي، حبيت نشاركها معاكم كامل باش نفتخروا بالصناعة التقليدية المغربية الاصيلة ديال الزليج البلدي. كما كتشاهدوا واحد المنظر رائع بصراحة، شوف اللوحة تبارك الله، يعني شي حاجة كتحمق بصراحة ما شاء الله. هذا فن الصناعة المغربية الاصيلة كما كتشاهدوا، واحد الخصه رائعة بصراحة جات في هذا المسجد هذا، وحبيت نشاركها معكم. وتحية كبيرة للصناعيه المغاربة الاحرار، اصحاب الجليج البلدي واصحاب الفن المهن المغربية الرائعة بصراحة اللي كنفتخروا بها. وشكرا لكم. ديروا الى عجبكم هذا الفيديو ديروا واحد like وشي partage، وتحية كبيرة لكم.